عسلامة ومرحبا بكم لي زامي سور ماشين ليتس ليرن مع فدوى. اليوم ان شاء الله في الفيديو هذا باش نشوفوا كيفاش لازمنا نكتبوا ان بون رابور دو بروجي دو فان ديتود، باش نوريكم تو لي زاستيوس اللي نعرفهم، وان شاء الله يا ربي يفيدوكم في البروجي نتاعكم. ونبداو على بركة الله. اول حاجة لازمكم تعرفوها او بليتو اول بوين الرابور نتاعكم بيان سور اول باج فيه هي الباج دو غارد. الباج دو غارد هذه سواء يعطيها لكم لونكادرور، سواء تاخذوها من عند لادمينستراسيون معناتها ريسبونسابل دو ستاج بيان نامبورت، او بيان تلقاوها في السيت ويب نتاع لونيفرسيتي اللي تقراو فيها. داكوغ، انا ليكزامبل هذا جوست معناتها حبيت جوست نوضح لكم، خاطر بارفوا ما مالوغوزمون ما نلقاوهاش، ولا معناتها جوست تيتر اكسبليكاتيف ديما تلقاو اللوغو نتاع ليكول. انا هوني هذا ليكزامبل بالانجلي خاطر انا راني خدمت البروجي نتاعي بالانجلي، سيتي ان شوا بيرسونيل. انت اللي يحب يخدم بالانجلي انا نشجعو. علاش؟ خاطر اول حاجه بالنسبه اول حاجه سي با انتردي انك تخدم بالانجلي، وما ثماش شكون يوبليجيك انك تكتب بالفرنسي الرابور دو فان ديتود. عندك لو شوا، معناتها البروف نتاعك طون انكادرور اون فوا يلقاك متشجع تحب تخدم بالانجلي يقولك فازي فونس. علاش؟ هو نعرفش، انا كنحس انه معناتها tu peux trouver les mots بالانجلي صراحه بار الفرنسي. بريف، معناتها حتى لو جور نتاع لا سوتونونس الجوري كي لقاو كاتب بالانجلي الرابور والبريزونطاسيون اي تو، معناتها كوميم معناتها يتسهلوا معاك شويه في لي كيستيون وكل كوميم. معناتها لو في انه خدم بالانجلي معناتها الى في بلوس دو ديفور. داكور، به تلقاو معناتها اسم ليكول، شنو هو البروجي نتاعكم، وتلقاو اوسي الدومين اللي تخدموا فيه، اسم الدبلوم وفوتر نون، وديما السوجي تلقاوه كيما هكا، وتلقاو هنا لا دات اي تو. هنا باش تلقاو جوري، معناتها انا كان عندي بريزيدون والكوريكتور والسوبرفيزور والكو سوبرفيزور. السوبرفيزور هو لونكادرور نتاعك، والكو سوبرفيزور هو الكو انكادرور، سواء نتاع الشركه وبيان نتاع معناتها سواء كان عملت في سوسيتي وبيان كان عملت في لابوراتوار. داكوغ، راهو بارفوا ثما دي جوري يوصلوا هما لو نورمال يكونوا تغوا، الاكثريه الكو سوبرفيزور ما يكونش بريزون، مي برشا عباد يجي يحضر. داكوغ، هو اللي في انه يحضر يعاونك في النوتة، معناتها حاول لو ماكسيموم انك تكون تخدم وتوري روحك قدام اللونكادرور نتاع الشركه. علاش؟ باش نهارت لو سوتونونس انت هو كي يلقاك خدمت وتعبت وبذلت مجهود وعطيت، هو معناتها il va essayer le maximum باش يكون بريزون، خاطر راهو باش يعاونك في النوت وباش يدافع عليك وقت الجوري يسكروا على رواحهم الباب باش يعطيوك النوت. داكوغ، دونك هذه الوغ نجيو لا باج نتاع لا ديسكريبسيون دو بروجي دو فان ديتود. لا باج هذه تكون في لا فان نتاع الرابور نتاعك، واللي هي اهم بارتي. هالباج هذه نتوما فوزالي لامبريمي في الرابور من التيلي، معناتها نهار لو جور ديال لامبريسيون تاع الرابور الباج هذه باش تلقاو باش تطبوها من التيلي. داكوغ، في الغلاف نتاع الرابور. تري بيان، دونك كاين كم كتبتو الرابور بالانجلي الديسكريبسيون الاولى تكون ان فرونسي، كاين كتبتوه بالفرنسي لهنا باش تكون يكون الريزومي اون انجلي. بمعنى انا خاطرني كتبته بالانجلي عملت لابستراكت من اللوطه. داكوغ، لو باش تلقاو لي مو كلي بيان سور لي مو كلي حتى هما بالفرنسي وبالعربي. مثلا انا هوني شوفوا في الريزومي هنا بريسك راهو لازم الريزومي اللي بالفرنسي يكون هو نفسه بالانجلي، معناتها كوم سي تو فا فير التراديكسيون، مي انت ما اون فري افري دير باش تكتب نفس الجمل مي بالانجلي. داكوغ، دونك اول حاجه باش تعملها باش تطرح البروبليماتيك هنا نتاع السوجي نتاعك، اللي معناتها البوزوان اللي ادى انك معناتها tu as choisi ce projet. من بعد باش تعمل pour résoudre ce problème، معناتها l'objectif هو مثلا هنا la conception dans un premier lieu d'une nouvelle extension. ومن بعد عملت nous avons développé dans un second lieu un générateur. ومن بعد nous avons mis en œuvre notre proposition à travers l'implémentation. Enfin nous avons développé l'objectif. معناتها انت شنو عملت conception، عملت réalisation، عملت une nouvelle extension. l'objectif نتاعك نورمالمون هذا الريزومي في الديبار يكون كلكو لينيا يعطيهم لك البروف لونكادرور،
وانت افيغ ا ميزور نتاع الديفلوبمون نتاع البروجي نتاعك وانت تزيد وتحسن. به نجيو لي موكلي. لي موكلي هذوما هما لي مو اللي انت استعملتهم برشا في البروجي نتاعك، معناتها وليت تحكي بهم كل يوم، فهمتي؟ معناتها تخدم بهم لي زوتي. داكوغ، مثلا انا خدمت باللي سيرفيس ويب، وخدمت بكل ما هو تابع لي سيرفيس ويب، معناتها عملت بتيت ابليكاسيون في السيرفيس ويب، خدمت بالجافا كذا، وهما نفسهم باش معناتها لي موكلي باش ترجمهم بالانجلي. داكوغ. دونك جو ريزوم، لازمك تعمل الريزومي نتاع طون رابور. كان كتب بالفرنسي باش تحط البارتي لونجلي من الفوق، كتبت بالانجلي تحط البارتي فرنسي من اللوطا. داكوغ، جو بونس فهمتوني. المفيد هذه معناتها سي تري امبورطون الباج هذه، خاطر هما الكوريكتور اول حاجه باش يقراها شني هي الريزومي. معناتها اول حاجه باش يقراها الكوريكتور نهار اللي باش يجي يشوف الرابور نتاعك هو الغلاف نتاع الكتاب اللي مكتوب فيه الريزومي نتاعك. معناتها هالسوجي باش يشوف التيتر اللي هو في الباج دو غاد، وباش يشوف الريزومي، ومن الريزومي باش ياخذ عليه فكره. بيان سور كانوا يفهم في الدومين وقتها فريمون حصلت باش معناتها il باش يشوف لي مو كلي وباش يمشي. و ا تيتر دانفورماسيون لي كوريكتور يمشيو ديريكتومون للشابيتر 4 او بيان 3 يشوفوا لا رياليزاسيون شنو عملت، شنو البلوس اللي زدتو انت. راهم ما يشوفوش شابيتر 1 و 2، الاكثريه يشوفوا 3 و 4. باهي توا باش نتعداو نشوفوا لو رابور الكونتوني نتاعو. داكوغ، جيسبر تكونوا جوسكا مانتنون فهمتوني وما نكونش طولت عليكم. وبربي كاين عجبكم الفيديو اعملوا لي ابوني، وكاين عندكم اي كيستيون معناتها بصراحه ولا وحلتوا في حاجه ولا تحبوا اون ايدي نتاع سوجي دو بي اف ولا المفيد، ابعثوا لي ميساج في الانستغرام وانا والله العظيم نجاوب العباد الكل. داكوغ، مفيد اعطيني شويه وقت باش نجاوبكم. سينو اكتبوا لي هكا امو تحفون في الكومنتير باش انا نتشجع ونزيد نعمل لكم دي فيديو على لا اله الا الله، على لي سومير اوتوماتيك اي تو سا. ان شاء الله في لي بروشان جور باش نحط لكم دي فيديو على البلاجيا وعلى لي سومير اوتوماتيك وعلى دي استيوس باش تعمل دي ريشيرش في جوجل و اي تو سا. داكوغ، يلا اون باس للبارتي دو من الفيديو. voici la page نتاع الديديكاس باش تشكر. هنا انا كتبت بحال ان بروفيرب real success is finding your life work in the work that you love. داكا، وهنا to my parent وتسميهم بيان سور، و to my brother ولا to my especially to my lovely family and friends, to everyone who supported me, I dedicate this achievement. دوكا وتعمل سيناتور. داكا، دونك هكا وفيه هذا يتسمى فريمون هالبارتي اللي حكيتها فريمون هي كيما نقولوا لا ديرنيير بارتي. دونك شفنا الباج دو غارد، شفنا لا باج نتاع الريزومي لابستراكت، وشفنا الديديكاس والريميرسيمون. باللي افون كو جوبلي نحب نزيد نوضح حاجه اللي هي تري امبورطونت. الريزومي راهو مهم برشا، راهو لازم يكون فيه انتروداكسيون، ويكونوا فيه لي زوبجيكتيف نتاعك، ويكونوا فيه لا ميثودولوجي، بمعنى كيفاش خدمت لا ميثود باش خدمت باش بديت عملت كونسيبسيون عملت نعرفش انا. داكوغ، مفيد الميثودولوجي نتاع الخدمه انت. وبيان سور اهم حاجه الريزولتا، لازم تبين في الريزومي الريزولتا، خاطر راهو الكوريكتور والبريزيدون تاع الجيري اول حاجه يقراه هي الريزومي. وبيان سور تعمل كونكلوزيون، وما تنساش لي مو كلي ما يكونوش برشا، مثلا 5 6. داكوغ، يلا توا باش نتعداو الاهم حاجه اللي هي السومير. كيفاش باش نعملوا نوتر سومير، مش باش معناتها جوست الكونتوني نتاعو شنو لازم يكون فيه. داكوغ، يلا فازي. دونك كيما تشوفوا هوني عندنا السومير. داكوغ، بلي قبل ما ننسى راهو السومير il n'est pas numéroté، معناتها لا باج نتاع السومير راني باش نهبط لوطا شويه باش تشوفوا ما عندناش نيميرو دو بي باج. السومير ما فيهش هاللي باج اللي حكيت عليهم الكل ما عندهمش نيميروتاسيون، معناتها فارغي. داكوغ، نيميروتاسيون تبدا من انتروداكسيون جينيرال. داكوغ، ريتو حتى هوني ليست دي فيغور ما عنديش نيميروتاسيون، شفتوا؟ داكوغ، اوكي، با دو نيميروتاسيون. بلي هاتي تغدا انفورماسيون افون كو جوبلي، يبدا شي عندك تابلو واحد، تابلو واحد في الرابور كامل تعمل له باج وحدها. داكوغ، يبدا شي عندك نعرفش انا فيغور واحده ولا تعمل لها باج وحدها. داكوغ، معناتها سي اون ليست وحدها. دونك نبداو على بركه الله كيما يقولوا، هي تسمى هذه اهم بارتي. دونك عندك في السومير
اول حاجه انت باش تعملها بعد ما يعطيك البروف السوجي نتاعك، وبعد ما معناتها فو فيكسي لي زوبجيكتيف، باش تسطر لي مو كلي، معناتها باش تسطر هكا تكتبهم بالستيلو وتسطر لي مو كلي، وهيكم لي مو كلي باش تعمل عليهم دي ريشيرش. تو نوريكم كيفاش تعملوا دي ريشيرش في جوجل، خاطر ثما دي زاستيس باش تحفظوا دي دوكيمون تحفوني نيتو باهي. دونك تو نجيو لها البوان. نبداو اول حاجه في الرابور لازم تكون عندك انتروداكسيون جينيرال. انا هوني كاتبه انتروداكشن خاطر بالانجلي، مي نتوما تكتبوا انتروداكسيون جينيرال داكور. ومن بعد نجيو شابيتر 1. الشابيتر 1 توينا نمشي لكم بالديتاي. المفيد مينيموم يكونوا عندكم 3 شابيتر، مي لو نورمال ولا اللي نخدموا به الاكثريه سي 4 شابيتر. عندك شابيتر 1، عندك شابيتر 2، عندك شابيتر 3، وعندك شابيتر 4. تو نحكيو كل واحد شنو لازم يكون فيه. وبيان سور كيما عندنا لانتروداكسيون جينيرال عندنا لا كونكلوزيون جينيرال. بيان سور شاك شابيتر فيه كونكلوزيون داكور. وعندنا البيبليوغرافي اي نيتوغرافي، ثم اللي يعمل بيبليوغرافي وحدها ونيتوغرافي وحدها. نوريكم اكزامبل على البيبليوغرافي. voici un exemple تاع البيبليوغرافي ولا الريفيرونس، باج دو ريفيرونس. انا هوني جي شوازي لا فورم هذه، اسم لوتور، انا خدمت على لي زارتيكل، اسم لوتور ولاني اللي بيبليا فيه لارتيكل. كل واحد حر، ثم اللي يحب يعمل هوني اونتر لي كوت هذوما يعمل 1 يعمل 2 داكور نيميروتاسيون. انا جي شوازي سيت فورم داكور. كل حد حر. تو نعمل لكم فيديو خاص بالريفيرونس، سي ايبر فاسيل راهو معناتها فيت في جوست خاص النظام وبرا والواحد يوسع بالو. مي اون فوا تجرب الاولى والثانيه تتعود تولي فيت في. دونك عملت هكا وكيخرج لك اوتوماتيك اموره مريقله داكوغ. هنا عندكم لو شوا في الريفيرونس، تنجموا تعملوها لا باج نيميروتي كيما تنجموا ما تعملوش نيميروتي معناتها البيت باج فوزيت ليبر داكوغ، ولا سا ديبون دو فوتر بروف. حبيت زاده نوريكم هنا انا عملت نيتوغرافي. اش معناتها لي سيت ويب اللي انا استعملتها داكوغ. j'ai téléchargé quelques plugins ou pour installer باش نخدم خدمتي et tout. donc استعملت quelques sites web pour cela، عملت نيتوغرافي وحطيتهم داكوغ. وكيف هذه تسمى لابيل معناتها الريفيرونس هذه فيها اللين هذا داكوغ. هذا الكل راهو الكوريكتور معناتها ياسر يشوفوا هنا منين خديت الدوكيومونطاسيون تاعكم باردون ومنين وفهمت به. سي هذا ايبر فاسيل. توا اون فا اونتامي نوتر الكونتوني نتاع الانتروداكسيون جينيرال. يلا نبداو. دونك اول حاجه باش نبداو بها هي الانتروداكسيون جينيرال داكوغ، اللي هي اهم بارتي في الرابور باش تعرف انت بالدومين اللي باش تخدم به داكوغ. دونك لازمكم اول حاجه فو فيكسي باش تعملوا اون بريزونطاسيون تاع لو سوجي، اطروا معناتها السوجي نتاعكم فاش باش تخدموا. انا مثلا هوني خدمت في ويب سيرفيس. من بعد باش تطرحوا البروبليماتيك، شنو الكوز ou bien l'idée ou ton sujet معناتها à quoi il va faire une solution، à quoi معناتها vous allez quoi résoudre، شنو le plus نتاعكم معناتها شفتوا un problème c'est ça vous devez présenter le problème. حتى le fait انه de gonfler le problème انه vraiment معناتها البروبليم هذا هو اللي ادى انك تعمل un objectif d'accord. bien sûr l'introduction ما فيهاش les résultats، juste qu'est-ce que tu vas faire d'accord. اللي هو نورمالمون احنا الانتروداكسيون جينيرال نخليوها حتى الاخر باش نخدموها وقت نكملوا شابيتر 1 و 2 و 3 و 4 نبداو في الانتروداكسيون جينيرال. ديجا احنا عارفين شنو لوبجيكتيف اللي وصلنا له وشنو هما لي ريزولتا اللي عندنا اي تو داكوغ. جيسبر تكونوا فهمتوني والله. دونك باش نعاود نفسر وديزولي كي طولت عليكم. دونك في الانترو جينيرال عندك البريزونطاسيون دو سوجي، شنو الدومين اللي باش تخدم فيه. هنا لا تجبد لا شركه لا حتى شيء داكوغ. ما تحكيش راني نعمل في ستاج في سوسيتي اكس وبيان ايكار نو، باش تحكي على الدومين اللي تخدم فيه. كانوا ميديسين كانوا سونتي، تقول معناتها الدومين اللي باش تخدم فيه داكوغ والبروبليم اللي انت شفتو داكوغ. مثلا انا كان عندي بروبليم في الكاليتي دو سيرفيس في البيرفورمانس تاتا ادى انه نفكر في اون سوليسيون لسو بروبليم. دونك عندك بريزونطاسيون دو سوجي problématique والميثود. الميثود معناتها comment tu vas travailler pour arriver ou pour atteindre cet objectif d'accord. ou bien sûr في la fin باش تحط l'objectif اللي انت تحب توصل لها d'accord.
وان بليس واهم بارتي هي هذه باش تحط لي بارتي اللي قسمت عليها ton rapport. مثلا انا قلت راني mon rapport this project contain a state of the art bien sûr chapitre 1 هو l'état d'art ومن بعد والديسكريبسيون تاع mon sujet. من بعد تعديت هنا في السو رابور عملت كان 3 عملت the first chapter the second chapter the last chapter d'accord. عملت description تاع لي ويب سيرفيس ان اوفرفيو عليها وعملت ليكستنسيون اللي انا زدتها لو بليس لوبجيكتيف اللي انا عملته وبيان سور لو ديرنيير شابيتر هو الرياليزاسيون لامبليمونطاسيون. دونك كيما مثلا معناتها في الرابور هذا عملت انترو جينيرال حكيت على الدومين حكيت على المشكله وديريكتومون قلت راني the purpose is to create an easy interactive and flexible solution which allow any developer of web service to generate the service description file. معناتها عطيت لوبجيكتيف اللي انا عملته وهنا التقسيم نتاع لو رابور داكا. مثلا في لو رابور هذا اللي هنا في الجنب هذا نفس الحكايه عملت بريزونطاسيون دو سوجي الدومين اللي باش نحكي فيه وهنا عطيت له however the way websites were put together the way page and content are linked at a technical level remained a wonder for many computer programmers. As a result only a very professional graphic designer having many experience in this field. ما علينا المفيد معناتها طرحت البروبليماتيك وهنا بعد ما طرحت البروبليماتيك نفس الحكايه عملت لو بليس علاش باش نعمل انا معناتها السوجي هذا. with this growth the smartphone market is becoming increasing diverse several platforms exist for mobile phone كوم كوا معناتها تيلمون لا دوموند عليها مطلوبه انا جاتني ليدي نتاع السوجي ونفس الحاجه عطيت لوبجيكتيف معناتها لي غرون لينيا اللي انا باش نخدمها. Okay, the purpose is to create an easy to use interactive flexible solution including a portable Java client and a system allowing any member of the company to create a new website answering the client requirement. Donc هنا شنو عملت انا قسمت حتى هو the design and development of the application will be disabled as follows. Pardon, will be displayed بلي ما تحطوليش كومونتير على لاكسون تاعي s'il vous plaît. D'accord. او كغلط جي دي ديزولي. دونك قسمته هوني على 4 بارتي جي معناتها the first chapter the second chapter the third and the last chapter. داكوغ. وكل شابيتر هكا ديما الشابيتر 1 يكون ان اتا دار اوفر فيو وانا خاطر كانوا عندي دو بارتي عملت 4 شابيتر تو نحكي عليه هنا. انا بعد ما خدمت جي افونسي في البروجي زدت اون بارتي de telle façon زدت ان شابيتر. داكوغ. دونك عملت شابيتر ايتا دار حكيت فيه على سي ام اس واندرويد ومن بعد عملت troisième شابيتر اللي هو الكونسيبسيون يو ام ال وعرفت لي الكونسيبسيون. هو اخر شابيتر بيان سور هو الرياليزاسيون. اوكي our reports end with a general conclusion of the achieved project and suggest some perspective. داكوغ. جيسبر انكم جو بونس انه لو في وريتكم هالي زيكزامبل وضحت الرؤيه ميم اون انجلي نتصوركم ما فهمتوني. بربي كان عندكم كيسيون هكا ميسالش معناتها فو بوفي مونفوي ان ميساج في الانستغرام ولا حتى هنا ونجاوبكم. حتى كما جاوبتكمش في الوقت راني جو برون نوت ونعمل لكم فيديو نجاوب لكم كي تحبوا نعمل فيديو نجاوب على فو كيسيون. داكوغ. دونك كملنا البارتي انتروداكسيون جينيرال نتعداو توا للشابيتر 1. انا بون عجبتني جوست معناتها سي معناتها هالباج هذه انا جوست عملتها كوم معناتها جوست كوتي من الناحيه الجماليه فهمتوني. معناتها عجبتني الفاز كان عجبتكم راني جو بو نحطها لكم في الديسكريبسيون ولا نبعثها لكم معناتها نبعث لكم الفيشي هذا في باغ انستغرام اللي يحبوه. داكوغ. دونك شابيتر 1 ديما الشابيتر 1 باش يكون فيه انترو بتيت انتروداكسيون ديريكت معناتها in this chapter we give the basic definition surrounding the web service technology باش تحكي هكا باش تعطي دي ديفينيسيون باش لي مو تكنيك اللي سطرتهم في الريزومي هما اللي باش تحكي عليهم. انا عملت مثلا انتروداكسيون 1 2 ويب سيرفيس تكنولوجي بلي نرجعوا للسومير باش الرؤيه تبدا اوضح. دونك هنا نكبروا فيه شويه باش تشوفوه بالباهي. انا شابيتر عملت فيه 4 بارتي عملت فيه غران تاع انتروداكسيون غران 2 ويب سيرفيس تكنولوجي وبعد غران 3 ايتا دار
تاع WSDM تاع اون تكنولوجي نخدم بها. وغران 4 الكونكليزيون. داكوغ. دونك عملت فيها نتوما تجمو. انا اول ما بديت نخدم والله العظيم خاطر معناتها بديت نكتب في الرابور، معناتها يتعداو 2 3 موا باش تبدا تكتب في الرابور. باش نبدا نكتب عملته في ورقه وستيلو لو بلان شنو باش نعمل، وريتو للبروف زادني نقص لي عمل لي دي موديفيكاسيون بديت نتابي. اما باش تبدا ديريكتومون تابي في الوورد دونك معناتها لازم. داكوغ. وزيد انت ديجا لي ريشيرش نتاعك حاول لي دوكيمون نتاعك معناتها لي زورغانيزي في دي دوسي. مثلا هذا يحكي على ويب سيرفيس، هذا يحكي على ديسكريبسيون، هذا يحكي. انت كل واحد يعرف الدومين نتاعو يعرف كيفاش يقسم. خاطر لو في دافونسي في لو ترافاي هو هكا انك تبدا فيه لي مو تكنيك نتاع طون بروجي. دونك كيما قلت لكم خديت انا في لي ويب سيرفيس عملت دي تيغي. دونك فيها هنا 3 بوين. فيها ديفينيسيون ويب سيرفيس، فيها لاركتيكتور، وفيها لا ديسكريبسيون. هاكا 2.1 2.2 2.3. داكوغ. هنا في 2.1 ما عندي حتى شيء. 2.2 عملت دي سو تيتر، عملت لي زاكتور ولي اوبيراسيون. هنا مثلا في الديسكريبسيون عملت هكا 2.3 عملت 2 معناتها هنا عندي 3 نيفو. انا خدمت هذا نيفو 1 اللي هو 1.1 انتروداكسيون، نيفو 2 نيفو 3 اي تو. داكوغ. به ثم هوني بلي تيتر دانفورماسيون ثم اللي هوني 1 انتروداكسيون يجي قبلها يكتب غران تا شابيتر 1. انا جي شوازي الفورما هذه معناتها فوزيت ليبر دو فوتر شوا. وقت نعمل لكم الفيديو نتاع الريفيرونس تو نفهمكم كيفاش كان تحبوا غران تا ولا كان تحبوها مكتوبه هكا شابيتر 1. جيت راهو كوتي معناتها ديزاين وبرا. داكوغ. خاطر كيما تشوفوا هكا هما يسون نيميروتي اي تو. دونك ديما استعملوا والله انا استعملوا الورقه وستيلو سورتو في البلان. اما الباقي في معناتها بوغ اكرير استعملوا الفونكسيون اللي قلت لكم عليها اللي هي ويندوز بلس اش. ليه مادامني نتفكر باش تجي هوني مثلا نحب نكتب نعمل ويندوز بلس اس بلس اش باردون ويندوز بلس اش تخرج لي هذيا باللي هي كان ما خرجت لكمش لوبسيون هذه. لو في معناتها جو في بارلي والوورد il va taper معناتها في الدوكيمون هنا سوا فرونسي ou bien la langue anglaise. d'accord. كان ما خدمت لكمش حطوا لي في الكومنتير ou bien I hope you enjoyed this video. Please if you like this video go ahead and hit that subscribe button. Period. Don't forget to comment. Period. Subscribe and follow me for more. Period. Vraiment شي يعجبني باردون شي يعجبني في هالوبسيون اللي هي لا توش ويندوز بلس اش. فريمون معناتها مش بحاجه معناتها نصيحه لوجه الله استعملوها. كليكي على ويندوز بلس اش الميكرو سيغا اكتيف vous pourrez parler soit en français ou bien en anglais معناتها selon votre configuration. انا خاطر كيما تشوفوني عندي لونجلي تحكي وهو باش يتابي حتى من البوان تقول له كلمه بيريد يعمل لك بوان. تقول له معناتها بوان على ليني يعمل لك بوان على ليني بالفرنسي. بلا يستعملوها وبربي كان عجبتكم اعملوا لي جيم للفيديو. داكوغ. دونك نرجعوا نكملوا نوتر رابور ما تخافوش مانيش نطول عليكم برشا قريب نكملوا. دونك نرجعوا نكملوا فيت في. دونك لا اله الا الله محمد رسول الله. دونك شفنا الانتروداكسيون كيما قلت لكم. نمشي تو للشابيتر 1 بلي هذيا معناتها جوست تيتر انفورمات معناتها هنا شابيتر 1 معناتها الموديل هذا راني انا عجبني عملته معناتها عملت نحب معناتها كل شابيتر عملت فيه باج هكا باش نعمل جوست معناتها من الناحيه الجماليه كيما نقولوا. كان عجبتكم جي با بروبليم اللي يحب معناتها الباج هذه راهي تمشي فرونسي وانغلي يبعث لي في الانستغرام ونبعثه له معناتها سي ان فيشي وورد معناتها با بروبليم. داكوغ. دونك نمشيو شابيتر 1. دونك شابيتر 1 فيه بوتيت انترو وفيه بيان سور كونكليزيون صغيره معناتها دي ميني بوتيت انترو للشابيتر. شنو باش تشوفوا فيه؟ انا هنا عملت غران 2 حكيت على لي ويب سيرفيس عملت 2.1 ديفينيسيون 2.2 لاركتيكتور ومن بعد عملت هنا 2.2.1. هنا انت باش تعمل بالستيلو معناتها بالكريون ورقه باش تعمل شنو لازمك تشوف في الشابيتر 1 وفهمت
انا كنت قبل نعمل البلان في ورقه وتوريه للبروف، هو باش يقول لك زيد نقص. ديجا انت كي تبدا تابي من غير ما تشهر تبدا يجيوك لي زيدي، سيرتو كيف تعمل اون ريشيرش في جوجل وترجع. داكوغ. به شفتوا هذا الشيما، هذا الشيما انا رسمته. داكوغ. كيفاش رسمته؟ سي ايبر فاسيل. مشيت شوفوا نصيحه انكم حاولوا لي شيما، كانوا شيما فاسيل ارسموه، كانوا شيما صعيب وقت خذوه حاضر، وبيان سور تكتبوا منين خذيتوه، تعملوا لا ريفيرونس. داكوغ. مثلا انا هوني كتبت ويب سيرفيس اركيتكتور، اونتر هنا لي كوت عملت ويب سيرفيس، هذه سي اون ريفيرونس. انا كيما تعرفوا احنا لي ريفيرونس سوا نعملوا لي شيفر، نتوما نورمالمون مستانسين 1 2 3 اي تو سا، او بيان تعمل اسم. انا خاطر استعملت نيتوغرافي، معناتها استعملت دي سيت ويب، وليت كل سيت تعطيته اسم، مثلا هذا اسمه ويب سيرفيس، هذا دبليو في، المفيد سميتها تو نوريكم. داكوغ. وكاو تعمل لا ريفيرونس. مثلا به نهبط هوني باللي هذا مادام شفتوا هوني هذا نكبره لكم زعما اني جو فيان دو لو سيليكسيوني، كنترول بلس بلس بلس. اين انت ايها الاكزامبل؟ ما تفكروش كان في باج. ناخذ اكزامبل اخر، مثلا هوني الحق هذا هنا الريفيرونس كيما هكاكا. كاينها الارتيكل كتبوا واحد تكتبوا كان اسمه، كانوا كاتبينه بليزيور، تكتب اسمه اي ال بوين، معناتها راهو بليزيور بيرسون اللي كتبوها لارتيكل، وتكتبوا لني هذه راهي معناتها سي اون نورم يخدموا بها. كانوا ارتيكل بيان سور، كانوا ليفر تكتب اسمه، ومن بعد تحط المعلومات اللي عليه، مثلا عام ايش خرج كذا، بليزيور انفورماسيون تنوريكم. دونك هذه ايتاب مهمه. اوسي كاين ثم ابريفياسيون للدي مو كلي، مثلا انت هنا انا عندي كواليتي اوف سيرفيس، سي ان مو كلي، حطيت اونتر بارونتيز كيو اس، سي معناتها نورم، معناتها معروف كي تكتب كيو اس معناتها راهو كاليتي سيرفيس. داكوغ. كوا دورت مثلا هوني الشيما هذا، باردون وين الشيما؟ ايوا الشيما هذا، الشيما هذا انا خديته حاضر. داكوغ. معناتها ما كتبتوش وما رسمتوش، معناتها توجور كان كم تجمو تكتبوا ترسموا شيما. كيفاش ترسموه؟ خذوا دي تنقل لكم كيفاش. لحظه برك. هنا مثلا في هنا في الفيغور هذه خديتها اون طونك فيغور، وكتبت اسم مولا الارتيكل ولاني اللي خرج فيها. معناتها سي سامبل، سي كوم سا لا ريفيرونس. تو نعمل لكم فيديو على الريفيرونس برومي في اقرب وقت، معناتها ابري الفيديو هذا باش يكون فيديو على السومير ولا لي ريفيرونس. داكوغ. اون بليس لازمكم تعملوا كيما هكا باش ما تطيحوش في البلاجيا. داكوغ. داكوغ. ونصيحه لوجه الله، حاولوا وقت تافونس تكتبوا شابيتر 1 و 2، خاطر هما اكثر لي شابيتر اللي تكون فيهم البلاجيا، خاطر لي ديفينيسيون اي تو سا. حاولوا تعطيه للبروف باش يعمل لك، خاطر الاكثريه لي بروف عندهم دي بروغرام دو بلاجيا، يعملوا فيريفيكاسيون دو بلاجيا باش يشوفوا لو تو، خاطر ثم ان تو اللي هو اكسبتابل. والله ما نتفكرش اكزاكتومون 3% بيان 5% سي اكسبتابل حسب معلوماتي. داكوغ. نتعديو نوريكم ان شيما اللي مثلا هذا الشابيتر ده، شفتوا هنا عملت شابيتر 2 هنا، حتى الفازة هذه كيفاش كاتبه شابيتر 2 عملتها هكا بالعاني باش نجم نزيد شابيتر 2 في السومير، خاطر نورمالمون لازمك تكتبها هوني، سوا هوني سوا تو نجيو لها في بلي ما تفجعوش، تو نجيو لها وقت نجيو نعملو سومير اوتوماتيك كيفاش نعملوها الفازة. داكوغ. وسي هالشيما شفتوها خذيته حاضر، دونك كتبت الريفيرونس مني. داكوغ. وماذا بيكم كي تكتبوا لا ريفيرونس وديما حاولوا مثلا الشيما كتب حطيته اعمل عليها، اكتب عليه جمله. مثلا هوني معناتها multi view service concept exposes its method into interface as depicted in figure 16. معناتها راهو كيما depicted كيما هنا تشوفوا راهو فهمتوني؟ جيسبر فهمتوني. كوادات مثلا يا سيدي بن سيدي نجيو للشيما هذا، الشيما هذا انا رسمته وحدي، شفتوا هنا the profile class of figure 90. داكوغ. ما عملتش ريفيرونسمون. هذا الشيما انا كيما نقولوا هذا اللي تشوفوا به بالورانجي الفيرسيون القديمه، وهذا الزياده نتاعي معناتها الشيما انا جلي في انا رسمته. داكوغ. سي ما بروبوزيسيون.
عملتها باللي كولور اللي نحب عليها وما حطيتش ريفيرونس خاطر سي مون ترافاي. داكور. وبيان سور اوكي حكيت عليها فيغور 20 بريزونت ان اكسترا. داكور. والله جيسبر تكونوا فهمتوني. بربي قبل ما ننسى، شفتوا الفيغور هذه؟ حتى نكبرها لكم شويه. الفيغور هذه انا رسمتها. كيفاش رسمتها؟ هل كنت جلي تيليشارجي من جوجل بيان سور. تو نوريكم كيفاش، تو نعمل لكم فيديو معناتها كومون تيليشارجي هكا لي زيكون كيما هذو ورسمتو. هو راهو سي با معناتها سي اون اركيتكتور اللي هي موجوده ديجا معناتها ديفيني في ديفيني معناتها ثم شكون عملها ديفينيسيون وسي بروبر لوي. انا جوست عملت رسمتها مشيت كيفاش. عندكم الشوا سوا ترسموها في تحلو في الورد وتعمل زون دو ديسان وترسم، تعمل دي بتي سيركل وترسم تو. مي انا خدمت بالباوربوينت. الباوربوينت يعطيك لما انك تعمل زون دو ديسان وتعمل فيهم تو لي زيكون ولي فوتو اللي تحب عليه، ومن بعد يعمل لهم راسومبلومون تولي ايماج. معناتها تو نوريه لكم الفازه جوست تفكروني، تو نحضرها لكم معناتها تحفونا الفازه. داكور. كوا دوتر به مهما فيغور نعاود مهما فيغور استعملتها ماهيش نتاعك تحط الريفيرونس. راهو هذه لو بوين ايبر نيسيسير ديما. مهما ايماج كان لازم في اول ما تبدا تخدم اعمل لي كولور معناتها حطها اون روج باش تتفكرها. داكوغ. خاطر سي فاسيل بعد ما اعمل لي كولور في الاول كي تكمل سيليكسيوني الدوكيمون كامل افيك لا توش كونترول ا ورجعه اون نوار. داكوغ. به كوا دوتر شفتوا هوني زاد الشيما حطيت الريفيرونس. داكوغ. وبربي مثلا الريفيرونس تحطها في الشيما وان بليس مثلا انا حكيت على الشيما هذا، حكيت على منين خذيت ليدي further approach founded. هنا كتبت باي معناتها لابروش هذه باي، كتبت اسمه اي اول. داكوغ. كتبت اسمه او ميم تو حطيت الريفيرونس اونتر كوت. داكوغ. to handle clients need and requirements. معناتها حاولوا ديما تقولوا الفيغور نيميرو كذا بروبوز كذا، ولا فهمت ليدي من بون. جيسبر تكونوا فهمتوني. والله جيسبر تكونوا فهمتوني. باهي نجيو شابيتر 2. شفتوا هنا كيما قلت لكم اللي حب هذا نبعثه لكم باغ انستغرام. كوا دوتر نجيو بالله الشيما هذا مثلا. الشيما هذا حتى هو رسمته وحدي مي هو سي با بروبر ا موا. داكوغ. دونك حطيت من عند شكون خذيته. vous voyez. كوا دوتر الشيما هذا مثلا. الشيما هذا فوي فيغور 16 حطيت من عند شكون خذيتها ومن بعد كتبت ملتي فيو سيرفيس concept expose its method in two interfaces as depicted in figure 16. ديما حاولوا الفيغور كيف تحطوها تكتبوا عليها جمله باش تربطوا. داكوغ. وكما قلت لكم كان تستعملوا لي فلاش الدوكيمون كله دي فلاش دي كارو الدوكيمون كله دي كارو. باه نجيو هذا الشابيتر نجيو للشابيتر. باه مثلا هونيا في الشابيتر 2 هذا الشيما. هذا الشيما سي بروبر موا بمعنى انا اللي زدت فيها البارتي هذه. نكبره لكم باش تفهموني. نعملو صون ريتو هنا ما عملت لا ريفيرونس ولا حتى شيء. علاش؟ خاطر الشيما هذا انا جلي بروبوزي ليدي نتاعي هي في البارتي هذه. دونك فيغور 20 بريزونت ان اكستراكت اوف ذا. داكوغ. هذه الفيغور القديمه وهذا جديد. دونك حاولوا انتم راهو موتي نتاع الخدمه باش تفسر علاش عملت هكا وكيفاش وشنو اللي وصلك لكذا. وبيان سور كانك تخدم بالايميل تعمل دي ديسكريبسيون ايميل. واي مثلا هوني as recall we consider the WASD UML وتكتب منين هذه معناتها لا نورم هذه ولا تحط الريفيرونس. راهو الريفيرونس راهو الغلطه فلقه سورتو في معناتها كان الكوريكتور نتاعك صعيب. وبيان سور شاك شابيتر يوفى بتيت كونكلوزيون. الكونكلوزيون ديما تكون تلخص الشابيتر هذا وتقول الشابيتر الجاي اكوا تو فا معناتها الشابيتر الجاي كيس كون فا فوار فيه. مثلا هوني كتبت along this chapter we introduced a lightweight WSDL extension for the description of user profile. داكا. وكتبنا the step of making this extension available and realizable through an automatic programming tool is
is then the objective of the next chapter. ديما حاول تربط ما بين شابيتر 1 و شابيتر 2 ما بين 2 و 3 و 3 و 4 داكوغ جيسبر و شابيتر 4 بيان سور الفينال تكون فيه لا كونكلوزيون اللي هما فيه لا لي ريزولتا نتاعك شنو معناتها شنو هما لي ريزولتا و بيان سور الكونكلوزيون توصلوا لها جينيرال تعداو شابيتر 3 ليه مادامني تفكرت هنا في شابيتر 3 راني معناتها الديزاين هذا شوفوا كيفاش استنى باش تفهموني به عملت شابيتر 3 كيما هكا ومن بعد جيت هوني كتبت هكا شابيتر 3 نورمالمون الواحد يقول مادامك عملت شابيتر 3 علاش تعاود فيها هذه عملتها باش في السومير نحط كلمه شابيتر 3 اعطيني نوريكم السومير وينك يا سومير ديتو هوني في السومير كيفاش باش نكمل ديتو كيفاش كتبت باردون شابيتر 1 ما حبيتش نعمل غران تان ثم اللي يعمل غران تان شابيتر 1 غران 2 شابيتر 2 انا جاني هكا اسمح و بلي اورغانيزي اي تو مي شنو لازمك في الباج هيك تكتب ارا ديجا جو في كليكي على شابيتر 3 ولا نمشيو لشابيتر 4 شابيتر 3 انا عملت هنا جو في كليكي اوب يهزني فويي محليه السومير اوتوماتيك ولا يعاون في الخدمه هنا الشابيتر هذا يا سيدي بن سيدي الشيما هذا رسمته انا كيما قلت لكم مشيت للباوربوينت راهو تنجموا تمشيو للبان المشكله مش في الشيما المشكله هذوما هتصور منين باش تجيبوها سا ديبون انتوما والدومين نتاعكم تو نعمل لكم فيديو كيفاش تيليشارجيهم وخاطر لازم يكونوا فري معناتها ما فيهمش دغوا دوتور داكا وحكيت على البروجي شنو شفت فيه هذا زيد عملته انا معناتها الاوبجيكتيف نتاعي انه تستعمل ملتي فيو ويب سيرفيس وتستعمل البلاجين نتاعي وتاخذ ان ريزولتا ديجا ميم سو شيما تنوريكم كيفاش تيليشارجيو هكا وكيفاش ترسموا كاين تحبوا بيان سور اكتبوا لي في لي كومونتير سي فو معناتها تحبوا كيما هكا وعملوا لي ابوني بربي اللي ما عملش ابوني يعمل خاطر مازلت كي بديت لاشين ومازال بيا نطلع على الاقل باش نتشجع ونعمل دي فيديو واللي ما متبعنيش في التيك توك يتبعني وبربي اي كيستيون نيزيتي با في لا اله الا الله في الانستغرام حتى هوني نجاوبكم راني حطوا لي نجاوبكم نجيب ولا لا كونكلوزيون جينيرال دونك عندنا هوني شابيتر 4 عملنا كونكلوزيون صغيره داكوغ شنو هو معناتها النتيجه اللي عملنا وصلنا عملنا البلاجين اللي نحبوا عليه توا نجيو لا كونكلوزيون جينيرال باش تقول رانا we started this research project basing on the following question how can a provider describe a suitable and adaptable web service باش تحكي كيفاش معناتها الكونكلوزيون بديت من لا كيسيون هذه اللي يخليك تفكر في البوان هذه وتعمل البوان هذه وتوصل داكوغ اوكي to reach this project we followed 3 compulsory steps. The first step was, the second step was the validation of our solution. Okay. Finally, we acquired the necessary skills to start in the research field. تعطي البروسبكتيف as a perspective we can extend مثلا هذا ريجستري مانيش ندخل معاكم في ليدي مي سي ايبر فاسيل دونك هاو في لافان تلقى البيبليوغرافي نتاعك وتلقى كانك استعملت ليتوغرافي وبربي باش ما نسيش تنجم تلقى لانيكس اش معناتها انيكس ساعات ثم اللي يخدم في البروغراماسيون يحط ان بروغرام ولا بارتي من البروغرام نتاعو ولا ما نعرفش انا اللي يخدم في ماش انا نعمل اكسبيريونس شيمي يحط معناتها لانيكس داكوغ اللي انت تجوج سي امبورطون باش اللي يقرا الرابور نتاعك يزيد يفهم داكوغ والانيكس يكون كيما البيبليوغرافي دونك في لا فان دو سي فيديو يا ربي تكونوا فهمتوا وان شاء الله نكون وصلت لكم ليدي وما نكونش سورتو طولت عليكم كان عجبكم الفيديو اعملوا لي جيم وبيان سور سبسكرايب وكان عندكم دي كيسيون معناتها نيزيتي با معناتها افيك ان غران بليزير والله العظيم نجاوبكم داكوغ وميرسي و لا بروشين وكان عندكم ان بوزوان كتبوه لي باش تعطوني ايدي بور دي بروشان فيديو يلا على بروشين